طبعا اليوم guys وصلني روب، ما صدق والله راح ابكي والله. Guys وصلني روب من هذا ما بالتبرع. طبعا متحمسة كتير. So okay، so رح اشتري اول شي ملابس وبشوف شو بدي اعمل. طبعا يلا، طبعا بكتب اول شي guys T-shirt، shirt shirt، بكتب shirt. طبعا guys بشتري shirt. شو بدك شو بدك؟ عندي wow guys يجنن. استنى شوي، اي هاي هاي، ايوه. Guys شو رايكم اشتريها؟ لا لا لا، بشتري شيء احلى. بشتري شيء احلى. Guys حلوة هاي بس ما بعرف اشتري دي. شو اعمل؟ اشتري دي، هاي احلى. حس هاي حلوة بس هاي مرة حلوة والله. خاف ما بعرف، ما بدي اشتريها. طبعا guys والله واحد لما يشحن لأول مرة يحس شعور غير، يعني مو يشحن، حدا يوصل له روب هيك يحس شعور. هاي هاي حلوة، هاي هاي مرة مرة. Guys والله خاف خاف خلاص. عرفت شو اعمل guys. استنى شوي، استنى استنوا، wait wait. Okay بكتبها، استنى شوي، استنى استنوا استنوا استنوا. هاي هاي okay okay تمام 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 تمام. ويو ويو. Okay guys يلا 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 يلا. Okay okay تمام تمام يلا تمام تمام. بشتريها بشتريها. استنوا guys بشتري هذا الطقم. اسمع بشتري كذا وكذا، لا كذا كذا. بكتب Hello Kitty Hello Kitty Hello Kitty Hello Hello Kitty Hello Kitty. Okay تمام. اسمعوا guys wait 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 wait، ما زبطت بكتبها بال. Okay guys بشتري خلاص بشتري. خلاص تمام خلاص بشتري بشتري. بقالي بس 10 خلاص عادي، خلاص عادي عادي. شريتها. يا بس مرة غالية. Wait يا ولد اسمع اسمع يا ولد اسمع. Guys حلوة هاي حلوة بس في أحلى. Wait guys بشتري طقم خلاص. ايه ايه ده ده كيف انسى guys؟ والله ما بعرف كيف نسيت. هذا احلى طقم عندي، انا كنت بدي اياه اصلا. Okay guys طبعا بشتري بعد واحد. ايه وبشتري ده guys، بشتري ده، انا بحب ده guys. اسمعوا لانه يمكن اعيش يوم كامل كده وردي. طبعا guys كنت ابي اتبرع والله صديقتي بس والله ما كفى، so اسفة ليان. Okay guys يلا يلا نطلع. طلع طلع طلع، خروج خروج. Okay guys طبعا شوفوا الصفر روب، ضل معي الصفر روب. تمام تمام تمام. بتهملها عشان هي عليك باقية.